السلام عليكم البنات، صحة فطوركم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل في صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نبدا معاكم، ان شاء الله نبدو القراية تاع القرآن. ان شاء الله نختمو بالزوج بالثلاثة ان شاء الله، يا ربي ربي يطيقني ونختم ان شاء الله ونعاود ان شاء الله، راني ناويتها. المهم انا نقرا كل وقت البنات، راني معوله كل وقت نقرا، مرات ما نقراش كاع في كامل الاوقات، لكن غادي نحاول نقرا كل وقت باش نختم شحال من ختمه ان شاء الله. كما كتشوفوا الصباح انا نضت درت الحريره، المهم درت واحد زوج بصلات كبار، زوج طوماطيس كبار، درت المهم tranche تاع اللحم تاع البقري والرقبة، المهم كنت قالعتها من الدجاج، ودرت تانيك 3 تاع كروطه ولا زروديه، قبضه قزبر، درت تانيك شوية حمص، هنا درت شوية زيت ونقص للنار ونخليهم يتقلوا. وهنا نديروا les épices، الملح. سمحوا لي البنات، هنا راني ندير في المونتاج، تامنوا راني عند السبيطار وندير في المونتاج غير باش نحط لكم la vidéo ان شاء الله. هنا درت شوية سكنجبير، درت شوية حرور، ديروا كامل واحد الملعقة صغيرة هذيك تاع القهوة كاع، شوية فلفلة حمراء حلوة، ثاني عود تاع قرفة. المهم انا غير هادو les épices اللي نديرهم في الاول، ومن بعد ندير عقده ندير فيها complet كاع الصوالح. هنا زدت ملعقة طماطم مصبره، ونزيد شوية طوماطيس هذه خادمتها تاع البيدو باش ننصب بها غير الحريره. المهم وهنا خليتهم يتقلوا، ورحت هنايا درت شطيطحه تاع اللحم، درت هنايا شوية بصله صغيرة، طحنتها. دوك نوريكم واحد ال hachoir رسلوها لي مع les épices cadeau. المهم هنا قليت هذاك les tranches تاع اللحم تاع البقري، زدت الحمص. ها هي البنات تبان لكم بلي jetable بصح هي مليحة. ونزيد هنا حبه تاع طوماط صغيرة كما كتشوفوا تطحن علامة، زدتها même البصل طحنته بيها تطحن علامة، و surtout انا من عندي quantité قليله تساعدني. المهم هنا درت شوية كركب مخلط مع الزعفران، درت شوية حرور، عاوتاني كزرت شوية تاع كركب وحده، درت هنايا قرفه، عود قرفه. هذا مكان البنات. وها هما البنات les épices. شوفوا البنات لحقوني نهار رمضان الصباح، كنت غير نقارع لهم، شريت واحد شوية، ما شريتش بزاف، كانوا عندي، شريت غير شوية حرور، ما كان خاصني غير شوية حرور وشوية تاع الحريره شريت، بصح ها هما رسلوهم لي الصباح. شريتهم هذو 290 مع هذه ال hachoir يعطوها لك cadeau، هي خالصينها شايها. المهم شابين، ريحتهم علامة البنات، ريحتهم روعه. المهم الحريره البنات كنت طحنتها، درت لها زوج مغارف تاع تشيشه، وهنا قلعت شوية مرقه ندير لها هذو les épices. المهم راهم مكتوبين راهم باينين. ونزيد لهم هنا حبه تاع هيل، زوج فصوص تاع الثوم رابي، ملعقة صغيرة برك تاع طماطم مصبره لانه درت طماطم بزاف. نخلطهم ونزيد وحده جامبو، يعجبني هذا الجامبو بنته بزاف شابه. ونزيدهم هنايا للتشيشه بعد اللي تكون طابت شوية نص طياب. نخلط هنايا، شوفوا المرقه كيفاش راهي شابه، نخلطهم. ومن بعد نزيد الفارينه. الفارينه البنات تاني كنت مربيتها من قبل، ديريها خلطيها مع شوية ما، ديري واحد 7 مغارف ولا تاع الفارينه مع شوية ما وميكسيهم. انا نميكسيهم باش ما نضرش نخلط. المهم زدت هنا شوية قزبر مزرع، وزدت هنا شوية تاع كفته فتتها البنات، غير شوية كفته هكا تاع غنمي فتوها. هنا درت الفلفله البنات، المهم الفلفله ما صورتهاش، جاتني شابه شي البنات والله ما كليناها، ذقنا غير شوية. وهنا ثاني وجدت البوراك. شوفوا انا اليوم كلشي وجدته مزية، زعما كنت دايرة البرقوق من قبل وكاع، لا غالب ما قعدتش. وهنا البنات البوراك درت هنا شوية تاع الزبدة مع شوية تاع الزيت، وزدت عليهم هنا زوج حبات تاع بصل، يعني شوية متوسطين، لانه درت هنا quantité تاع 60,000 تاع poulet haché. المهم انا نخليه يتقلى حتى يذوب، يعني باش يجينا البوراك بنته شابه. خليته حتى لونه تغير، زدت هنايا هذاك ال poulet haché، قليته هنايا غاية مع هذاك البصل، وندير les épices. les épices هنا ندير شوية ملح، ندير شوية تاع فلفل اسود، ندير تاني توابل تاع الجبن، توابل تاع الدجاج الخاصة بالدجاج. المهم يا ديري كيري يا ديري توابل تاع الشاورما كيما تبغي. ودرت شوية فقط غير واحد شوية تاع كركب، هذا ما كان زيادة، وشوية سكنجبير. هادو هما اللي درتهم البنات، ديروا هادو هما اللي درتهم دروك. توابل تاع الجبن بزاف شابين البنات، ديروهم في الحشوات، يعني يبنوا لكم بزاف التتبيلات، يعني كل شيء. اي تتبيله كي تزيدي لها هذاك التابل تاع الجبن تعطيك بنه شابه، تجي روعه البنات، تحسي كانك دايرة فيها الفرماج، وهي لا بغا ما درتيش فرماج وتجي بنينه. المهم هنا خليتهم تيطيب، نزيد له هنا المعدنوس، نديرو غير شوية، ومن بعد نزيدو شوية تاع crème fraîche. crème fraîche البنات باش يجينا طري. وزدت هنا تاني وحده تاع فرماج باش يعني تجينا شغل صلصه عاقده، ونخليه البنات هنا حتى لي ينشف، ماشي ينشف ينشف، حنا déjà خاصنا البورك تاعنا ما يجيش ناشف، يعني غير شوية تعقد هذيك ال crème fraîche، اي واحد شوية باش يعني البورك تاعنا يجي يعني شاد روحه. وهنا نبدا نوجد في الحبات تاوعي. كاين اللي درت حبه complète، وكاين اللي درت نص، يعني درتهم مثلثات. المهم نتوما واش تحبوا. انا درت هنايا واحد زوج paquets ونص هكاك ولا ثلاثة، والله ما عقلت البنات. المهم بقات لي درت زوج paquets ونص، ونص بقالي، وخرته. ودرت تاني هنا الجبن، هنا استعملت البنات Mont d'Or، شاركتها معاكم في المشتريات. بزاف بنين البنات، وجا البوراك بزاف بنين، وتاني جا مشمخ، ما جاش داك البوراك الناشف. انا ماشي يعجبني هذاك كي ديري الهضرة يتلفت لي البنات. ال poulet وحده يجي شوية ناشف، ماذا بكم تزيدوا معاه شوية crème fraîche، شوية يعني شوية طرية. وهنا درت تاني هذوك المثلثات. والبنات هنايا درت طيبت غير 4 حبات ونص كامل خبيته. تبغي ديريه في الثلاجة، تبغي ديريه في congélateur، انا درته في congélateur، وخليته. وهو هنا البنات الفطور تاعي بعد اللي وجد، هذيك الشطيطحه تاع الحمص، وبعد زدت لها شوفوا les boules وخليتها تعقد. بوراك قليته، ها هي البرقوق، طاجين تاع البرقوق، الحريره جات والله يا البنات جات روعه. سلطة زينتها تزيين خفيف لانه البنات الوقت، الفلفله ما شاء الله، اللهم ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال. وهنا شربت غير شوية تاع قهوة، حقيقة والله لا كنت خايفة هنايا، ما كليتش غاية في الفطور وكاع. المهم شربت قهوة ورحت خدمت صبعي. غدوه ان شاء الله نخبركم كاع شا صرا وشا ما صراش. المهم نخليكم في امان الله وصحة سحوركم، سلام.